احنا حبايبي في الارض بننشد السلام، بندور على الامان، بنصلي ونقول له يا ملك السلام ايه اعطينا سلامك، لان السلام مش عارفين نجيبه. الارض مليانه شر ومليانه لسه خطايا، والموت برضو مزعج، انما يكمل السلام في السماء. عشان كده احنا في القداس نقول ايه، هات لنا من السلام السماوي. يعني احنا عاوزين السلام المستورد ده، السلام بتاع الدنيا ده مضروب، انما احنا عاوزين السلام الذي من السماء. مجد لله في العالي وعلى الارض السلام، ده اللي جاي من فوق يعني. فاحنا السلام السماوي معناها الحاله اللي هنبقى فيها عقبال عندكم كلكم في السماء. سلام يفوق كل عقل، حاله صعب التعبير عنها من جمالها. مره بقول له واحد يعني عاوزين نبطل قلق، قال لي وانا اعرف اعيش من غير قلق؟ ده انا ما تخيلش نفسي من غير قلق. ما هو فعلا كده، الواحد من كتر ما القلق بيحاربه يبقى اللحظه اللي فيها سلام يبقى طاير من السعاده، ويبقى يدور على القلق ايه ده، مفيش حاجه قلق عليها. استنى، ما هو ده بقى السماء. السماء ما يبقاش فيه ذره قلق ولا خوف ولا انزعاج، ما هو دي حاجات تبع اللعنه. الامور الاولى قد مضت وذا الكل قد صار جديدا. فانت في السماء لا هتلاقي حزن ولا خوف ولا حرب ولا عدو ولا مشكله ولا خطيه تنزع سلامك.